okay صدقا ما كنت حابة اطلع بهال story، بس بصراحة انا كان كل اليوم عندي تصوير، وهلا رجعت من التصوير تعبانة، وشفت شي بصراحة كتير زعجني. شفت اني فوق ما الموقف اللي انحطيت فيه، اللي عن جد ما بتمناه لعدوي، فوق كل هاد انا عم بتكذب. فلما شفت هيك اضطريت اطلع واحكي بهال story. هلا اول شي بدي احكي عن موضوع العزيمة. يا جماعة أنا إنسانة كرامتي فوق كل شي، أنا مستحيل أروح على مكان ما أكون معزومة عليه، مستحيل. أنا شفت غيث وسارة قبل بكم يوم من عرسن بمناسبة معينة، التقينا، وأنا طبعا مو أول مرة بلتقي بغيث، أنا غيث بعرفه من شي 3 سنين، والتقينا وصورنا مرة فيديو على قناته، هو بيعرف. عزموني مثل ما عزموا كتير ناس هنيك على الحفلة. ومشان موضوع سارة اني انا شفتها، بصراحة معك حق، انا شفتها فعليا، بس انا ما كنت حابة اجيب هالسيرة مشان ما اذيها. انا ماني طالعة اذي حدا، انا ما بدي اذيها، وما بدي اقول انه هي بالذات اللي رفضت دخولي على الحفلة. انا فتت لقيت في كان زفة للعريس، وكانوا كل الحفلة برا، كانت فعليا كل الشباب برا، وكلهم شافوني بدون ذكر اسماء. انطرت لحتى يخلصوا ودخلوا، اجيت انا بدي ادخل، لقيت سارة جاي من وراي. قلت يلا ها هي سارة اجت، بنسلم عليها كذا، بنبارك لها قبل العجقة اللي رح تكون جوا. قربت هي سلمت على الاشخاص اللي معي، وانا عملت حالها مو شايفتني تماما. صرت نادي لها سارة سارة، طلعت فيني بهالطريقة، بهالطريقة بالضبط. انا هون عرفت وفهمت انه انا مش مرحب فيني بهالحفلة، وانصدمت بصراحة. فرحت وطلبت سيارتي من ال parking. فمثل ما كنت عم احكي لكم، انا طلعت عم استنى سيارتي لحتى تيجي من ال parking. هون بيجيني الاتصال، بيقولوا لي انه سارة بالذات هي اللي ما بدها اياكي تدخلي على الحفلة. انا هون ما انصدمت، لانه انا شفت تعامل سارة قبل بشوي، يعني شفت بعيني، كان فيني كذب المتصل، بس انه انا شفت بعيني، ما في داعي، ما في داعي كذب حدا. فانا هون حملت حالي ورحت على البيت، وانا مو security اللي بيمنعني ادخل. انا لو ما شفت انه انا مو مرحب فيني بالعرس، مع اني معزومه، بس مو مرحب فيني من قبلها، هي اللي ما كان بدها يعني ادخل على الحفله. فانا هون حملت حالي ومشيت، لانه كان فيني دق لاي حدا، وكان فيني اعمل اتصالات وادخل وعادي طبيعي، كانوا كتير من رفقاتي بالحفله، بس انا ما عملت هيك لانه انا كرامتي اغلى شي عندي. وكمان في شغلة كتير مهمة لازم أوضحها، إنه أنا لو مو واثقة من عزيمتكم إلي كان ما نزلت من الصبح ستوريات إني أنا عم بتجهز، صار كل العالم بتعرف إنه بيسان حتكون متواجدة بالحفلة. أنا نزلت ستوريات وأنا واثقة من عزيمتكم إلي. okay لنفترض أنتو ندمتوا إنكم عزمتوني أو خجلتوا whatever، كان فيكم بكل بساطة تبعتوا لي message بأي حجة كانت، وأنا حأتقبل وحأقدر ظروفكم اللي أنتو فيها، بس مو تستنوني أوصل على باب الحفلة والعالم كلها تعرف انه حكون متواجده، بعدين ما يشوفوني بالحفله وتصير بلبلات وتحليلات وتصير في تلطيشات حكي اللي انتم already مجهزين انه تلطشوها والعالم تصير تحلل. ما توقعتوا اني انا اكون صريحه لهالدرجه واطلع احكي بالموضوع، لانه انا فهمت شو غايتكم من هالحركه، لهيك طلعت ووضحت بكل صراحه. بعدين كان فيك تطلع بوجهك على ال story وترد مثل العاده، ما كان لازم، يعني ما كان بالضروره انه تروح لعند قناه وتستعين برفيقك المقرب لحتى يصف معك وما يسمع من الطرفين.